إياكم ثم إياكم يا شباب أن تذهبوا إلى هذا المكان وأنتم بجانب عائلتكم. السلام عليكم يا شباب، معكم يوسف من قناة سوشي، ورجعت لكم فيديو جديد وحلقة جديدة. اليوم يا شباب راح افرجيكم مكان ممكن مكمش باش تصدقوني. خليكم مع الفيديو، ما تنساوش تعملوا ال like وال share وال subscribe. وخلينا نبدأ شباب. خلينا نجيبوا سيارة اول شيء. خلينا نجيبوا هذه السيارة ونروحوا إلى هذا المكان. إياكم ثم إياكم يا شباب أن تذهبوا إلى هذا المكان وأنتم بجانب عائلتكم. إياكم إياكم جدا يا شباب. خلينا نروحوا له. هو في هذا المكان، مكان مهجور جدا. راح تلاقوا بهذا المكان يا شباب جن. نعم، انه اقسم بالله انه جن يا شباب. لحظة، اين هو المكان؟ اين هو؟ اين هو؟ اين هو؟ ها هو، ها هو، انها المقبرة يا شباب. ها هو المكان، هاي هي المقبرة هذه. اصلا تحس هذا المكان والبيوت مرعب جدا. ها هو المكان يا شباب، ها هو راح تلاقون هذه البنت بدون أي ملابس. ويلي اختفت. بسم الله الرحمن الرحيم يا شباب، بسم الله الرحمن الرحيم. اختفت، اقسم بالله اختفت يا شباب. ها هي، ها هي بدون أي ملابس يا شباب، بدون أي ملابس. شاهدوا معي، شاهدوا معي، اختفت. بسم الله الرحمن الرحيم يا شباب. راح احاول اقتلها باي طريقة، راح احاول اقتلها بهذا السلاح. لحظة، اقوى سلاح في اللعبة هو هذا، راح احاول اقتلها به. ها هي، ها هي. بسم الله الرحمن الرحيم. ما تموت، ما تموت، اقسم بالله ما تموت. لا اله الا الله يا شباب. بسم الله الرحمن الرحيم. اختفت مرة ثانية. عارفين أن ما أول ما أجيت لهون اترعبت، والله اترعبت يا شباب. استنى، ها هي، ها هي بدون ملابس. تفرجوا، تفرجوا. استغفر الله العظيم يا شباب. اللي عمره تحت 18 أو فوق 18 عادي، تحت عمره 18 ما يروح. أنا بس عمري أقل من 18، بس حبيت أفرجيكم هيك. اصلا ما تموت باي طريقه، ما راح تموت هي، ما راح تموت، ما راح تموت باي طريقه. حتى لو جبتوا اقوى سلاح باللعبه، حتى لو كان جبتوا هذا تبع المتفجرات، سلاح المتفجرات. شوفوا، شوفوا، شوفوا. بسم الله الرحمن الرحيم. استغفر الله العظيم يا شباب. هو شيء مرعب ومضحك في الوقت. استغفر الله. شاهد يا شباب. بسم الله الرحمن الرحيم. اقسم بالله جن هذا. طبعا اذا عجبكم المقطع يا شباب ما تنسوش تعملوا like وال share وال subscribe، ومع السلامة.